السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد شابيتر شابيتر ديال لاناليز اللي هو لي سويت. كما راكم تشوفوا هنايا لا بارتي سي لا بارتي 1 غادي نهضروا فيها على لي ديفينيسيون نتاع لي سويت. فهاد لي ديفينيسيون غادي نقدم لكم ديفينيسيون دون سويت، شنو هي اون سويت باش نخدموا بها. مورا غادي نشوفوا شنو هي اون سويت ماجوري، une suite minorée et une suite bornée. La dernière partie elle dit qu'on fait une suite croissante et une suite décroissante. غادي يبقى التبقي ديال الدرس ديال هاد الشابيتر هذا في دوطر فيديو اللي غادي نقدموا فيهم لي ليميت وصوالحات وحده اخرى. نبداو يا بسم الله. هنا كما كتشوفوا عطاتنا واحد ديفينيسيون دو سويت. واخا غادي نبداو. Une suite est une application de n vers r. ملي كنقولوا de n vers r كنقولوا d'un ensemble de départ، كنقولوا d'un ensemble de départ n ياك vers un ensemble d'arrivée r. كما هو معروف c'est l'ensemble des éléments naturels، وهذا r c'est l'ensemble des éléments réels. كنقولوا كتنطلق لنا من n وكتعطينا les éléments في r. واخا هذه بالنسبه للاخر لونسومبل دو ديبار اي لونسومبل داريفي. ملي كنقولوا اون سويت اي اون ابليكاسيون خصنا نوقفوا على هذا لو بوين هذا ونشرحوا شنو هي ابليكاسيون. كنقولوا ابليكاسيون شنو كنعنيو بابليكاسيون؟ ابليكاسيون اي اون ريلاسيون انتر دو انسومبل، وهاد لا ريلاسيون يمكن نمثلوها مثلا في جوج ديال المجموعات. نهضروا اون جينيرال لان اون سويت سي ان كا سبيسيال من لي زابليكاسيون. كنقولوا اون سويت اي اون ابليكاسيون، دونك غادي نديروا جوج مجموعات. مثلا نسميو المجموعه الاولى ا، المجموعة الثانية ب، هاي ديك ما راح نشوفوا. دونك مجموعة ا غادي نعطيوها دي زيليمون دي بوين بحال هكا، هما لي زيليمون ديال ا، لي زيليمون ديال ا، لي زيليمون ديال ا، فهمتيني. وغادي نمشيو مجموعة ب عاوتاني غادي نعطيوها دي زيليمون نديروهم حتى هما غير بالزرق، نديروهم بالزرق ها هما هاي. Donc, شنو هي ابليكاسيون؟ هي ريلاسيون اونتر دو انسومبل. دابا عندنا دو جوج ديال لي زونسومبل، عندنا لونسومبل ا و لونسومبل بي. وهاد لا ريلاسيون فين كتكون؟ لا ريلاسيون هي انه كتشد لك واحد ليليمون في لونسومبل ا ياك، وكتليه لنا لونسومبل بي. عاوتاني شدنا واحد ليليمون في لونسومبل ا وتليه لنا لونسومبل بي، عاوتاني شدنا واحد ليليمون في لونسومبل ا وتليه لنا لونسومبل بي. وتقدر دو زيليمون من لونسومبل ا تعطيهم نفس ليليمون في العنصر بي. هكا هذه هي الاخر هذه هي المعنى ديال لابليكاسيون. ولكن لابليكاسيون مازالين شي حويجات فيها اللي خصنا مازالين نزيدو نفهموهم. شنو هما؟ هو انه كل اليمون من ا كنعطيوه اون سول ايماج. يعني ما يمكنلكش واحد اليمون في ا في المجموعه هذه مجموعه ا تعطيه جوج ديال لي زيماج. هذه ما كايناش في لي زابليكاسيون. ولكن المجموعه بي هذه اللي راكم تشوفوا هنايا، فهمت، عنصر فيها تقدر تعطيه دو زونتيسيدون باش نكونوا واضحين. واخا باش تكون صورة واضحة اكثر غادي ناخذ واحد لا سويت اللي هي في ان est égal à n sur n plus 1. مثلا هاد لا سويت هادي كنمشيو نعطيو ل n القيمة 0، n est égal à 0. شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا 0 sur 0 plus 1 اللي هي 0. وكنمشيو نديرو في ان شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا القيمة 1 sur 1 plus 1 شنو تعطينا؟ 1 demi. سي بون. هنا الا لاحظنا مثلا كون يعطيناها صفر، خدات واحد ليليمون من ا اللي هو صفر، وداتو لنا واحد ليليمون بي تا هو صفر. عاوتاني نعطيناها واحد نعطينا ان القيمه واحد. شنو دات؟ خدات ليليمون 1 من لونسومبل دو ديبار ا، ليليمون 1 دومي من لونسومبل داريفي. هادشي علاش كنقولوا غولاسيون، يعني كتشد لك واحد ليليمون مثلا صفر كتشد لك من ا وكتديه ليليمون صفر في بي. ماشي هو بدا يكون نفسه، ولكن على حسب شنو تعطيك ديك لابليكاسيون اللي عندك، ديك لا سويت اللي عندك. هذا مثلا 1 شداتو لنا من ا وداتو لنا الان دومي في بي. هذه هي اون سويت
باش نزيدو نوضحو مثلا نحيدو بعدا هادشي اللي حنا كاتبين هنايا باش ندخلو السبورة باش نعطيو نزيد نوضحو على القضيه اللي كنت قلت لكم على كل اليمون في لونسون دو ديبار ا كنعطيوه اون سول ايماج وكل اليمون من بين نقدروا نعطيوه او موان دو زونتيسيدون مثلا بحال دابا نجيو لهنايا وناخذوا واحد لا سويت واحد اخر ماشي ديال قبيلات واحد في ان واحد اخرى مثلا في 1 تقدر تلقى عندها واحد ولا نديرو في 1 نقدروا نلقاو عندها جوج في 2 تقدر تلقى عندها 4 في 3 تقدر تلقى عندها مثلا 5 على حساب فهمت يعني كل كتشد لك كل اليمون لونسون دو ديبار ياك كتعطي واحد ليليمون في لونسومبل داريفي هذا هو الوغ ولكن اللي بغيت نشيرها اللي بغيت يعني باش نعرفوها مزيان ما عمرك ما تلقى جوج ان اليمون بحال مثلا ناخذ في 1 نعطيوه عنصر ثاني في بي هذا مثلا نعطيوه جوج اي داك ليليمون نفسه في ان نعطيوه عاوتاني واحد 3 هذه ما عمرها ما تكون علاش سي ان كا امبوسيبل علاش لانها ابليكاسيون هذه ما عمرك ما تلقاها الا كانت عندك في ان تيغال 2 وكانت عندك في ان تيغال 3 غادي تولي لك 2 تيغال 3 وهذه سي اون كونتراديكسيون هذه ما عمرها ما يمكن هذا سي ان كا امبوسيبل هذا نضربوا عليه ياك ولكن مثلا الا مشينا لونسومبل بي اللي عندنا في حاله ديال لي سويت هو ار مثلا خدينا ان اليمون 5 كما قلنا مثلا 5 كيساوي في 3 تقدر تلقى 5 est égal à v3 est égal à v4 فهمت هما دو زونتيسيدون l'élément 5 l'ensemble d'arrivée r ياك عنده واحد لونتيسيدون اللي هو 3 وعنده 4 وتقدر تلقى عنده ما اكثر شحال على حسب ربما تكون كاع واحد لا سويت كونستانت تكون بحال مثلا كونستانت في واحد l'élément 7 ولا 6 تلقى داك 6 est égal v1 est égal v2 est égal v3 كاع لي كيلكو سوا ان ابارتينا ان ديك ملي كتكون كونستانت كتساوي ان سول اليمون يعني ان اليمون لونسومبل داريفي كيكون عنده كاع لي زونتيسيدون كاع لي زيليمون كيكونوا في لونسومبل دو ديبار سي بون هذه بالنسبه اون ابليكاسيون مثلا واخا دابا شرحنا لو بوين الاول في لا ديفينيسيون غادي نمشيو لو دوزيام بوين اللي هو بور ان ابارتينا ان on note un par un et on l'appelle énième terme et au terme général de la suite énième terme خصنا نعرفوا بانه هذاك هو l'énième terme هي ان هي l'énième terme ولا terme général ياك هذا مثلا قبيله عطيتكم المثال ب n est égal à n sur n plus 1 هذا سي لو تيرم جينيرال دابا هذا سي ان تيرم جينيرال هذا اللي كنعيطوا له انيام تيرم ولا تيرم جينيرال فهمت سي بون واخا دابا غادي نفوتوا لاباج اللي موراها ولكن نمسحوا السبوره نعتذروا على هذا الروطار لحقاش الاعطاب التقنيه لا ميموار ما كتحملش نكتبها بزاف الوغ ناخذ ستيلو ونتحولوا لاباج سويفونت عندنا دي زيكزامبل مثلا عندنا هنايا كنشوفوا 3 اكزامبل اللي قدامنا عندنا في ان راسين كاري دو ان اي لا سويت دو تيرم راسين كاري دو ان معرفه لونسومبل دو ديبار ديالها ان اكبر من او يساوي صفر هنا كما راكم تشوفوا هي دي ان ديما كتحط لونسومبل دو ديبار هنايا لتحت كتقول هاد الان هادي راه اكبر من او يساوي صفر فهمت ديال جي دي كاري مثلا بحال مثلا نجيو نديرو هنايا يو ان ياك est égal racine carré n هايدي هما عطاونا اي لا سويت دو تيرم 0 1 راسين كاري دو 2 راسين كاري دو 3 غادي تعاود تشد داك الان وتعوضها بجوج بثلاثه بالاخر مثلا يو 0 سي راسين كاري دو 0 سي 0 اكسيتيرا وانت غادي مع راسين كاري دو 1 سي 1 راسين كاري دو 2 سي راسين كاري دو 2 راسين كاري دو 3 سي راسين فهمتي كتعاود داك الان بلا فالور اللي بغيتي نتايا من لونسومبل دو ديبار اللي هو ان فهمت alors moins 1 à la puissance n et la suite alternée كنقولوا alterner شنو هو هذا الفوكابولير alterner يعني كتبقى غادي alterner يعني ما بين البلوس والموان مره بلوس مره موان مره بلوس مره موان بحال مثلا هنا تلقى بحال دابا الا عوضنا n بزيرو غادي نحطوا مثلا واحد في n est égal à moins 1
على بويسونس ان. هي مثلا غادي نجي نعوضو داك ان بزيرو غادي تلقاه هي موان زان على بويسونس زيرو. حنا كنعرفو اي عدد على بويسونس زيرو تيغال ان ديزولي تيغال ان تيغال ان. الوغ عندك بلس ان وكنعوضوها بجو لا تعطينا موان على بويسونس زيرو تعطينا ان. دونك هما ملي بداو بالزيرو، مورا هادي نبداو كنعوضوها بالواحد في ان. في ان نعوضوها تعطيك موان زان على بويسونس ان. شنو تعطيك موان زان. هي غاديه بلس ان موان زان بلس ان موان زان، لان كنعرفوا حنايا كل مثلا عندنا عدد فردي واحد شنو كتبعو عدد زوجي، وملي كدير الاس عدد فردي في ديال الموانزه كتعطيك الموان وليداتي عدد زوجي كتعطيك الان. هي كتبقى غادي كتالتيرنا. علاش قالوا التيرني بلس ان موان زان بلس ان موان زان وهي غاديه ان سور ان كاري. عاوتاني هي كتعوض هادشي بالقيام ديالها. ملي كنعوضو بالواحد راه كتعطينا واحد. هنايا لاحظتي وشوف معايا. هنا اللي لاحظتي ان اكبر من او تساوي واحد. اكبر من او تساوي واحد يعني لونسومبل دو ديبار كيبدي من الواحد، ما كيبداش بالزيرو. علاش؟ لان ان كاغي عندنا في المقام ما يمكنلكش تحط تمايا زيرو. دونك غادي نعوضو بالواحد تعطيك واحد، تعود بجوج تعطيك ان سور 4، تعود بثلاثة تعطيك ان سور 9، تعود بالكاتر تعطيك ان سور 16. ونتايا غادي كتعوض بالقيم اللي بغيتي نتايا في ديك لا سويت ديالك، واخا سي بون.